بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنبتدي في الجزء الثالث من شرح المثال بتاع بروفيسور سالمون، اللي هو المثال رقم 9.9.6 اللي هو كان بيشمل نقط كتيرة، اللي هو اللوكال باكلينج بتاع الفلانش حسبنا النومينال مومنت، وحسبنا النومينال مومنت بتاع اللوكال باكلينج اوف ذا ويب. احنا في المرحلة الثالثة اللي هو اللاترال تورشنال باكلينج. اللاترال تورشنال باكلينج له كيرف مماثل للكيرفات اللي فات مع اختلاف النقط الأفقية، بس المحور الأفقي بتاعه اللي هو البريسنج، والال بريسنج محددة ما بين البلاستيك وال ار، بس دول مرتبطين بريشيو اللي هو ار واي. طب الار واي نحسبه ازاي؟ لازم اجيب الاي واي وارجع احسبه على الاريا. وبعدين ان انا احدد المحدد بتاعه. المعادله الاولانيه سهله، اللي هي بتاعه ال بي على ار واي بتساوي 300 على الجذر التربيعي الاف يلد، يعني بتساوي 300 على جذر 65 يساوي 37.1. يبقى انا باخد ال 37.1 دي وبضربها في الار واي لما بحسبه للقطاع بتاعي مرتبط بالار واي هنا وهنا. بس المعادله بتاعت ال ار اللي هي المعادله الطويله الغلسه دي بتاخد وقت شويه، بس نبتدي الاول في الار واي. انا عندي القطاع اللي هو الاي بيم. قطاع الاي بيم ده ايه اسهل طريقه لحسابه؟ اسهل طريقه لحسابه ان هو 2 فلانج 1 ويب. خد بالك ان انت شغال في اتجاه الواي واي، وبالتالي الموازي اللي هو 5 على 8 في 16 تركيب على 12 هيدي لك للفلانج الاولاني تضربه في 2 يبقى انت خلصت. يتبقى لك الويب بارتفاعه 26، الموازي 26 في 5 على 16 تكعيب على 12. ده دي اسهل طريقه. هيطلع ان الاي واي بيساوي 426.74. الاي توتال على 2 لما كنا بنحسب في الزد اكس كانت ب 14.0625. هضرب في الاثنين عشان اجيب الاريا توتال بيساوي 28.125. يبقى اصبح الار واي اللي هو الراديوس اوف جيريشن يساوي الجذر التربيعي للاي واي على الاريا، يعني بيساوي الجذر التربيعي ل 426.74 على 28.125 بيساوي 3895 اللي هو الار واي الراديوس اوف جيريشن بالنسبه للواي. يبقى باخد الرقم ده بضربه في 37.21 هتديني النقطه بتاعه ال بي اللي هي النقطه اللي عندها ام بلاستيك زي ما هنشوف ان شاء الله. يبقى ال بي بيساوي 37.21 ضرب 3.895 يساوي 145 انش. اقسمه على 12 احوله لقدم يبقى 12.077 يعني 12 واحد من 10. طب الراجل في المسألة بيقول لي السبان 45 قدم وإلا على 3 وإلا على 3 وإلا على 3، البريسنج 15. يعني هو مصمم بقى إن هو عايز الزون الثانية لأنه أصبح أكبر من ال بي، وبالتالي أتوقع إن المومنت النومينال هيبقى بين ال 1728 اللي هي اللي احنا بنكررها كل مره وال 1114 اللي هي النقطه السفليه. بس اهم حاجه ان احنا اكبر من ال بي. طبعا المعادله الغلسه اللي هي بتاعت ال ار معادله طويله اللي هي ال ار بتساوي 1.95 ار تي اس في اي على 0.7 اف يلد جذر التربيع لجي سي على الاس اكس اتش نوت الجذر التربيعي الواحد جواه زائد الجذر التربيعي الواحد زائد 6.76 افتح قوس ربعه 0.7 اف يلد اس اكس اتش نوت على اي جي سي. طب نبتدي بقى واحده واحده نشوف كل عنصر من هذه العناصر على حاجه. السي دبليو عايزه اي واي اتش تربيع على 4 سي تربيع. طيب الاي واي عندي اللي هي 426.74 تمام. الاتش تربيع
الاتش تربيع اللي هي 26.625 اللي هو واخدها الاتش نوت. الاتش نوت اللي هي المسافه بين السي جي بتاع الفلانج لغايه السي جي بتاع الفلانج اللي تحته. الاوفرول 27.25 ناقص 5 تتمان يساوي 26.625. خدها كاتش نوت وخدها جاب بيها السي دبليو. طب نشوف السي دبليو. الاي واي 426.74 هم في 26.625 تربيع على 4 سي تربيع. السي بياخدوا 1 فور دبليو سيمتريكال اي شيب. يبقى السي دبليو كده خلصنا منه. نبتدي نشوف عنصر آخر اللي هو R تربيع تي اس. R تربيع تي اس بيساوي الجذر التربيعي للآي واي في السي دبليو اللي هو ده ادي المعادله بتاعته. يبقى احنا حسبنا السي دبليو عشان نعرف ندخلها ونجيب الار تربيع تي اس. جذر التربيع الاي واي اللي هي 426.74 في السي دبليو اللي احنا لسه حاسبينه اللي هو بيسموه ووربنج كوفيشن، معامل الالتواء. في المثال الامثله اللي هي بتاعت البيلت اب مش الرولد سيكشن كنا بنخش الجدول نطلعه، لكن المشكله دلوقتي ان احنا لازم نحسب كل حاجه باعتباره بيلت اب سيكشن، عشان كده حسبناه في اول حاجه. يبقى اللي هو 7 5 6 2 8 دخلناها جوه وقسمنا على الاس اكس اللي هو كان 294. ده جذر التربيعي وعلى الاس اكس يساوي الار تي اس اللي هو ريزوليوشن المعدل بقى 4.395. تعال نقارنه بالار واي، يعني الاثنين قريبين بعض بس ده عمل له موديفيكيشن عشان التورشن وبالتالي يعني قريب منه ما في الحال. طيب ايه الحاجات اللي نقدر نجيبها؟ ادي 1.95 في الار تي اس اللي احنا لسه جايبينه 4.395 اهو. الجذر التربيعي في الاول الاي اللي هو 29 أس 3 على 0.7 اف يلد 65. يبقى كده الكلام ده ايه مظبوط. ده التضريبه دي هي 61.7392. الجي هقول لحضراتكم اللي هو تورشنال كونستانت. هذا الجي بيعمل لخبطه مع البولر مومنت اوف انيرشيا، ولكنه مش البولر مومنت اوف انيرشيا، هنتعرض له بس ايه كمان شويه ان شاء الله. ينسيبه على جنب واضربه في السي اللي هي بواحد اهو، نزله تحت الجذر. الاس اكس معروفه اللي هي 294 تمام، والاتش نوت اللي هو بين السي جي للسي جي بتاع الفلانجه اللي احنا قلنا عليه اللي هو 26.625. المجموعه دي اهي اللي هو القوس الجذر الاولاني. الجذر بقى الكبير ده تعال نشوفه. الجزء ده وطلعت انا اللي تحت الجذر التربيعي فطلع 61.7395. خلصت من الجزء ده وضربته في الجذر جي لغايه ما نشوف الجي اخبار ايه. دخلت في الجذر الثاني اللي هو 1 زائد الجذر 6.76 7 برضو نفس اللي كان بسط بقى مقام 7 من 10 في 65 على 29000 في اس اكس اللي هي 294 في الاتش نوت اللي هو 26.625 برضو الجي معانا ونسيب واحد بس كل الكلام ده جوه الجذر. برضو انا بحاول ان انا بمشي لغايه ما اطلع الجي نشوف يتحسب ازاي. بنمشي خطوه خطوه اللي هو خدت الجزء ده 6.65 وربعت وقسمت على 29 ودخلنا الجي بعد التربيع فادانا 6.76 في 12.2815 على الجي تربيع. ايه بقى قصه الجي هنتعرض لها بس هنروح للسلايد اللي بعده من كتاب البروفيسور بير شابتر 3 اللي هو الخاص بالتورشن. انت لو عندك سيركولار شافت وعامل له فيكسيشن في الجزء الاخراني وابلاي تورشن، كل اللي هيحصل انه الخط المستقيم قبل التورشن
هيحصل له ازاحه وهيطلع لفوق، فالنقطه ايه هتتحرك لايه داش. الحركه دي انت بتعمل التورشن هنا عمل زاويه بيسميها فاي، وبالتالي الجزء الدوراني ده هو الار فاي. ده بالنسبه وانت باصص من داخل السلندر. لكن الجاما دي هي عباره عن الشير سترين. طب الشير سترين هي عباره عن الراديال انجل، فالجاما بتساوي تان جاما بتساوي ده على ده، وبالتالي لكن ده الجزء ده دوران فبتساوي ار فاي على ال. جميل. دلوقتي لو افتكرنا معادله بتاعتنا اللي هي البندينج مومنت ام فاي على الاي، دي معادله مشهوره اللي بتدينا قيمه الاستريس. تعالى بقى نقارن. احنا ده بيديني كومبريشن ستريس فوق وتنشن ستريس تحت، لكن ده كان مومنت، لكن المثال بتاعنا تورشن. فالستريس اللي هو النورمال ستريس يقابله شير ستريس تاو ماكس، بس المومنت هيبقى تورشن، والواي ماكس في حاله بتاعتنا هيكون عشان القطاع دوراني فاقصى بعد المعامل بتاعك اللي هو الار اللي هو الراديوس، وبدل الاي هتحط بولر جي بولر اللي هو البولر. يبقى ده بالنسبه ايه عشان نفتكر الاف يقابلها تي ماكس شير، والام يناظره التورشن، والواي يناظره الار، والاي يناظره الجي. طيب قال لك الجاما السترين دي زي ما اتفقنا هي طول القوس على البعد، يعني ار فاي على ال. لكن كسترين هي بتساوي الاستريس على المعامل اللي هو بتاع الشير مودولس اللي هو الجي مش الاي بقى. لكن احنا لسه قايلين ان التاو ام ماكس بيساوي تي ار على الجي، يبقى اصبح دلوقتي الجاما الار فاي على ال بتساوي تي ار على الجي بي جي، وبالتالي الفاي لو انت عايز تجيب المعامل بتاعها فالفاي بتساوي اللي هي زاويه الدوران نتيجه التورشن بتساوي تي ار على جي جي، اللي هتطير الار مع الار فيدي لك الاكسبريشن بتاع تي ال على جي بي في جي. تطرق بعد كده وبسرعه الى الحاجات الغير دورانيه. وعلى سبيل المثال لو عندك قطاع مستطيل زي اللي حضراتكم شايفينه، البعد الطويل بتاعه ايه والعمق بتاعه بي، ايه اللي بيحصل له نتيجه التورشن؟ انت مثبته هنا وبتحرك الدوران. تخيل ان دي السبورت بتاعتك وانت بتلف كده، الكاونتر اكت اللي هو بتاع السبورت اللي بيحصل انه القطاع هنا بيحصل فيه تاو. فهتشوف العلاقتين التاو ماكس والفاي ايه الوضع بتاعهم. انت كنت هنا بتقول في حاله الدوران تي ار على الجي بي، لكن هنا هنا بيقول لك اتس فيري ديفيكلت ان انت تحسب ماجنتيود بتاع الكلام، لازم محتاج لها جدول. فخلى التي ماكس بتساوي تاو ماكس بتساوي جي على سي 1 اي بي تربيع معامل الاي اللي هو الطول الطويل في مربع الطول القصير، وجاء عند الفاي اللي كانت تورشن في ال على الجي بي جي في الجي، خلى الجي وخد البولر هنا واعتبر الجزء بتاعه هو سي 2 اي بي تربيع. قال لك السي 1 والسي 2 مرتبطين بالدايمنشن بتاع الاي والبي، بحيث ان هو ابتدى بالاي على بي بواحد الى ما لا نهايه. قال لك لو الطول ده طويل قوي، لو الاي اكبر من 5 بي، ففي الحاله دي السي 1 بيساوي السي 2 بيساوي تلت. وقال لك في الحاله دي ان سي 1 سي 2 بيساوي تلت في 1 ناقص 0.630 بي اي. طب ايه علاقه الكلام ده في الاخر بينا؟ العلاقه ان انت هتفترض انت في القطاعات بتاعتك اللي هي بيلت اب سيكشن بيكون الويب من المفترض اطول من الفلانش، فتقدر تعتبر ان القطاع بتاعك قطاع مستطيل. قال لك خد بقى الثلاثه الاكسبريشن دي اللي هي تلت اي بي تربيع، ما ده بقى تلت اي بي تربيع، سمي ده الجي اللي هو الايه اللي احنا كنا بندور عليه. يبقى اصبح الجي
الجي بيساوي تلت A B تربيع، وفي حالة الفاي انه بقى تلت A B سكويرد، يعني الجزء ده بقى بس تلت جي، هنا الجزء ده تلت A B تكعيب. يبقى اصبح الجي هو بيساوي تلت A B تكعيب. الجزء ده اعتبره تلت A B تكعيب. يبقى لو عنده ده لو كان عندك مستطيل، طب لو عندك اي بي قال لك اعتبرها جزء ثلاث مستطيلات، كل مستطيل هات السميشن بتاع تلت الطول الطويل في مكعب الطول الصغير. نرجع بقى تاني بسرعه بعد اللفه دي. ادي الثلاث اجزاء، بتقول تلت السميشن اللي هو الطول الطويل في مكعب الطول القصير، فاول واحد والتاني واحد زي بعض هتضرب في 2، يبقى تلت الطول الطويل 16 في 5 على 8 تكعيب، زائد الجزء ده الطول الطويل 26 في 5 على 16 تكعيب. ادي الجي اللي هي كانت ايه احنا كنا بدور عليها، وعملت لها سميشن طلع 2.868 انش. هنعدل بقى الدنيا جوه ونقدر نحسب القيمه دي اللي كانت فيها جهات. ده بقى جذر التربيع للجي، يعني جذر التربيع 2.868، والجي تربيع هنا ومع القوس ده طلع 1 زائد 123.962. انا حبيت اجيبه بالتفصيل لانه لو حضراتكم بصيتوا في الكتاب هتلاقي انه حاسبها على طول سريعا، فانا اديت لها قدر من التفصيل. يبقى ال ار هيساوي 104.575 في 3.4897 تقسمه على 12، ده بالانش، تقسمه على 12 ديك 30 41، ده في الاخر ال ار اللي كانت مدوخانه وقدرنا نجيبها. هضربها، لا دي مش هتتضرب بقى، دي ال ار دايركت، وانا كنت جايب الايه ال بي بعد كده. اعتقد ان احنا هنتوقف ونستكمل في المره الجايه. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.